هذه الحلقة برعاية لينجو MES Performance. يا صباح الخير عليكم. النهاردة يوم جديد زي كل يوم سعيد جديد بنتعلم فيه حاجة جديدة ومفيدة. النهاردة هيكون يوم من الأيام الجميلة اللي بنتعلم فيها حاجة جميلة من حد ما شاء الله مميز وجميل. النهاردة بيشرفنا وينورنا يكون معانا المهندس مينا ماجد. هي النهاردة واحد من الناس الأفاضل اللي أنا بتعلم منهم كتير جدا. صباح الخير يا هندسة، أخبار حضرتك إيه؟ صباح الخير باشمهندس كريم، ازي حضرتك؟ ايه الاخبار؟ كله زي الفل يا هندسة، ربنا يكرمك. باشمهندس مينا، انت واحد من الافاضل اللي الناس كلها تعرفها بفضل الله، بس ده ما يمنعش برضه نسمع ولو نبذة بسيطة عن المهندس مينا من المهندس مينا. انا بتشرف طبعا ان انا طالع مع حضرتك في البودكاست النهارده، دي حاجه تشرفني. احب اعرف الناس بنفسي، انا مينا ماجد، مدير عمليات قسم انتاج البلاستيك، شركه فريش، مصنع الغساله سيمي اوتوماتيك. اهلا بحضرتك. اهلا بيك يا هندسة. ما شاء الله تبارك الرحمن، علم وخبرة كبيرة. شركة فريش ما جبناش منها حد استضفناه الا لما ضاف لينا وعلمني. انا نفسي اتعلمت منكم كتير قوي. فيا ترى انت هتعلمنا ايه النهارده؟ الحقيقه احنا النهارده هنتكلم عن موضوع هو مهم جدا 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 بالنسبه لاي مهندس بروسيس، سواء جديد او موجود في سوق العمل، وهو الكايزن. في البدايه يعني خلينا اقول او اوضح ببساطه يعني ايه كايزن، ايه هو الكايزن. الكايزن ببساطة يتلخص في 3 كلمات: تطوير بسيط مستمر. يعني ايه تطوير بسيط مستمر؟ او ايه الهدف من التطوير البسيط المستمر؟ الهدف من التطوير البسيط المستمر ده ان احنا نقلل اي نوع من انواع فواقد الانتاج. طبعا اي حد يعني بيعرف لين او بيذاكر لين يعرف ان فواقد الانتاج دي بتتمثل في اي خسائر زي التوالف الانتاجيه، زي حركه زياده، زي عمليه انتاجيه زياده، زي مخزون. عندنا 7 فواقد. فاي تطوير بسيط بيقلل او بيتاتش مع اي حاجه من الحاجات دي هو بيعتبر كايزن بوينت. طيب ايه الحاجه اللي بتميز، يعني بما ان هو تطوير، ايه الحاجه اللي تميز الكايزن ده عن اي بروجكت انا بعمله في المصنع او في الشركه؟ الحقيقه في اكتر من حاجه تميز الكايزن. اولهم زي ما احنا قلنا هو بسيط. يعني ايه بسيط؟ يعني انا مش مضطر اروح استثمر في معده معينه، او اشتري مثلا روبوت، او اشتري جهاز، او اشتري حاجه عشان اقدر اقوم بالتطوير ده. لا، التطوير ده بيكون بابسط الادوات اللي عندنا. بل بالعكس، ده ممكن يكون عباره عن ان انا بحرك ترابيزه من مكان لمكان. فعلا هو بالبساطه دي. ممكن ارسم ساين او علامه على الارض، هو فعلا بالبساطه دي. فدي اهم حاجه بتميز الكايزن. الحاجه التانيه اللي انا بشوفها حقيقي مميزه فعلا في موضوع الكايزن هو ان اي حد يقدر يشارك في الكايزن. يعني الكايزن ده مش بس يعني مش مقتصر على مدير او مهندس او حد في بوزيشن معين. بالعكس، ده العامل الرئيسي والاساسي في الكايزن هو العامل. الكايزن بيعتمد على العامل وعلى الفني وعلى المشرف وعلى كل فرد موجود في المؤسسه دي. فحقيقي الكايزن من الحاجات المهمه في اي مصنع او في اي شركه كبيره او صغيره. انا اسف ان انا اتفضل. بقطعك. انا عندي سؤال، حاجه تساعدني وتعلمني ممكن؟ اتفضل يا باشمهندس. جزء كبير جدا من الافكار الخاصه بالكايزن، وحاجه صلحي لو انا غلطان، بيعتمدوا ان هي ممكن تكون يعني اختراع كبير او حاجه كبيره، او حاجه يعني ممكن تكون من الحاجات اللي محتاجه صرف وانفستمنت. بس بكلام حضرتك دلوقتي بتقول لا، ده هو ممكن يكون حاجه بسيطه وسهله، بمجرد ما تعملها تحسن كتير قوي في العمليه الانتاجيه. وكمان مهم جدا ان هي تكون ريليتد بحاجه للسيفن تايب اوف ويست اللي موجودين جوه اللين، زي ما حضرتك اشرت دلوقتي. المشكله بتبقى او دايما التفكير بيكون ان الحاجات اللي احنا بنعملها دلوقتي دي احناش عارفين يا ترى هل محتاجين نفكر دايما في حاجات ليها ترتيب معين. يعني ايه هي الاولويه دلوقتي الحاجات اللي هنعملها تحسين؟ وبالتالي لما نقول ايه هي الاولويه محتاجين نعرف ايه الفقد اللي موجود في كل مكان، وبالتالي نفكر فيه. فهل الموضوع ده لما نيجي نعمل كايزن لازم نعمله للحاجة اللي فيها فقد كبير قوي، ولا لا نعمل الحاجات حتى الصغيرة وبعد كده نشوف الحاجات الكبيرة تيجي بعد كده مش مشكلة؟ هو في البداية أنا قبل ما أتحرك أو قبل ما أقول أنا عايز أعمل إيه، أنا لازم أعمل عملية اسمها عملية ديفاين. يعني إيه ديفاين؟ يعني تحديد. أنا لازم أحدد أنا إيه أنواع الهدر اللي عندي. وعلى فكرة الموضوع ده هو بيختلف بشكل كبير قوي من صناعة لصناعة ومن مصنع لمصنع. ممكن في بعض الأوقات المصنع المعين أو الفلاني ده يكون توجهه أكتر للماس برودكشن، أو المصنع ده فيه ديماند كبير جدا مطلوب منه. فبالتالي بتكون من اهم النقط او من اهم الحاجات اللي احنا مركزين عليها هي الحاجات اللي ريليتد او المتعلقه بالتايم، زي السايكل تايم والبروسيس تايم. فقبل ما ابدا اي خطوه انا لازم اديفاين الاول، اعمل عمليه تحديد لايه الحاجه اللي انا محتاج اتجه ليها. في بعض المنتجات بتكون متعلقه جدا بالكوست.
حاجه زي كده. طبعا هو التايم مهم والكوست مهم، بس انا بتكلم لو هروح لتوجه معين. الحاجات الحساسه للكوست دايما بنتجه للديفكت. ازاي اقدر اقلل الديفكت؟ ازاي اقدر اوفر في العمليه الانتاجيه؟ ازاي اقدر انتج نفس المنتج ده بس بتكلفه انتاج اقل؟ يعني ردا برضو على باقي الجزء بتاع سؤال حضرتك، هل انا محتاج او ضروري ان انا اصرف في استثمار عشان اعمل كايزن بوينت؟ خليني ادي لحضرتك مثال بسيط جدا على حاجه احنا عملناها في المصنع مؤخرا. عندنا على سبيل المثال في مكنه كبيره بتنتج جسم الغساله، بتحقن جسم الغساله. العامل بياخد الجسم من على المكنه، جزء من البروسيس بتاعه ان هو بيمسك الجسم ده يعمله عمليه تغليف، هو بيحطه على الترابيزه وبيجيب رول ستريتش وبيبدا يمسك الجسم ده بالمناسبه وزنه 5 كيلو، يقلب الجسم يلفه 4 مرات بحيث يقدر يغلف الجسم بالكامل بالستريتش. طبعا غير ان هي عمليه مرهقه جدا للعامل وبتستهلك مجهود بدني، هو السايكل تايم او البروسيس دي كانت بتاخد من العامل 10 ثواني بمنتهى البساطه بدون اي استثمار. احنا الفكره كانت طالعه من العامل، هو جاب لوح خشب من السكراب بتاع المصنع بالمناسبه، وبليه، يعني رمان بلي برضو من السكراب بتاع المصنع، وثبتهم في بعض بطريقه ما، وثبت الجزء ده على المكن. بقى لما الموضوع اتحول من ان العامل بيشيل الجسم ويقعد يلفه، هو دلوقتي بقى بيشيل الجسم يحطه على الجيج او التجهيزه دي ويلف بايده لوح الخشب على الاسترتش. العمليه، شوف يعني رغم ان انا بتكلم على حاجه بسيطه جدا، لكن ده غير ان هو وفر مجهود بدني كبير جدا للعامل، هو قلل البروسيس تايم من 10 ثواني ل 7 ثواني. يعني احنا بنتكلم في 30%. طبعا ما نستهونش بالثلاث ثواني، لان احنا لما بنتكلم على سايكل تايم احنا بنتكلم على عمليه بتحصل في الساعه 60 70 مره. فانا كل 60 ثانيه انا بوفر 3 ثواني. طب على مدار يوم هبقى وفرت قد ايه؟ طب على مدار اسبوع؟ طب على مدار شهر؟ فببساطه هي دي فكره الكايزن، هي اجراء صغير جدا جدا مع الوقت بيوفر لي حاجات كبيره. كلام جميل جدا جدا بيخليني أسأل سؤال مهم، ألا وهو إن إحنا نشوف الكايزن ده مين المفروض يكون بيعمله. زي ما حضرتك أشرت دلوقتي إن الكايزن ده مش مرتبط بشخص، أي حد ممكن يفكر في فكرة وبالتالي ممكن يحسن في العملية الإنتاجية. وطبعا هيكون أفضل لو حد من الناس اللي موجودين جنب المشكلة، لأن هو أكتر واحد حاسس بيها وبالتالي بيشوفها. طيب، لما بنبص على الموضوع ده بنقول برضو شركات كتير قوي بتتجه توجه ان احنا نقدر الناس ونقيم الافكار بتاعتهم ونديهم زي مكافأة على الكايزن ده. ساعات كتير جدا جدا الناس بتشوف ان التقدير ما بيكونش مناسب او بيمثل التحسين اللي هم عملوه. يعني انا عملت تحسين والتحسين ده وفر على الشركة ملايين، فتيجي الشركة تديني شهادة وتقول لي شكرا الله ينور وخلاص على كده. لا، انا عايز مكافأة مالية. فهل احنا محتاجين نفكر ان احنا نقدر الفكرة بقيمة مالية معينة علشان فعلا الناس تحس بأهمية التحسين وقد ايه فعلا هو افاد للشركة، ولا لا مش دلوقتي؟ هو طبعا موضوع ان يبقى فيه قيمه ماليه معينه مخصصه للموضوع ده موضوع مهم جدا، لان في ناس بتتحفز عن طريقه او بطريقه معنويه. يعني ممكن في ناس فعلا بيكون بالنسبه لهم كافي جدا ان انا اديله شهاده تقدير واقول له شكرا او اقول له الله ينور. وفي ناس تانية الطريقه اللي بتحفزها هي المكافاه الماليه. فببساطه يعني انا هقول لحضرتك احنا عاملين ايه. احنا بالنسبه لموضوع الكايزن او الفايف اس او الافكار، احنا مخصصين بادجت شهري. يعني في بادجت ثابت كل شهر برقم معين هو مخصص بس للموضوع ده، بحيث لو شخص قدم فكرة فعلا احنا شفنا ان هي كويسة ومفيدة للمصنع وعملت امباكت للمصنع، بنقدر نضيف اسمه وبيبدأ وبنحدد له جزء بونص بياخده على الفكرة اللي هو قدمها. فطبعا لما الشخص او العامل بيحس ان هو متقدر سواء معنويا او ماديا، ده مش بس بيحفزه، ده بيحفزه وبيحفز غيره ان هو يشارك. يعني انا النهارده لو عندي 5 افراد منهم واحد او اتنين شغالين والثلاثه الباقيين مش شغالين، واحد فيهم جاب فكره والباقي الناس شافوا ان هو خد بونص او خد او تقدير زياده او خد اي حاجه بتميزه، طبيعي الخمسه هيحاولوا يشتغلوا، وده هيخلق روح من المنافسه وروح من التحفيز ما بين الناس. ففكرة إن يبقى في حاجة بتحفز العامل دي طبعا حاجة مهمة جدا. سمينا الصراحة يعني حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن، اتكلمنا في توبيك مهم جدا جدا، من التوبكس اللي أي شركة دلوقتي بتفكر إن هي محتاجة تتبناه
علشان تحسن من العملية الإنتاجية. وبالتالي زي ما بيقولوا إن أنت عشان توفر محتاج، أو عشان تكسب محتاج إن أنت توفر في الشركة وفي البروسيس بتاعتك. توفر هنا مش معناها توفر في خامات ولا توفر في الناس، لا، أنت توفر في طريقة العمل، في إنك تشوف الويست فين وتبدأ تقضي عليه، لأن هي دي الطريقة المناسبة إن أنت بيها ممكن تزود أرباحك. يعني أنت مش بتزود أرباحك بس بإن أنت تبيع أكتر، لا، انت هتكسب اكتر لو كمان وفرت في اللوسز اللي موجوده عندك. انا طبعا يعني الصراحه عندي اسئله كتير، ولكن يمكن وقت البودكاست محدود، فهستأذنك طبعا ان احنا نستضيفك معنا تاني نتعلم منك ونستفاد، لو تسمح طبعا. يكون ليا الشرف طبعا يا باشمهندس كريم، شرف ليا ان انا كنت مع حضرتك النهارده في بودكاست هادف ومفيد للناس كلها طبعا زي البودكاست بتاع حضرتك. تسلم يا هندسه، حضرتك النهارده اتشرفتنا ونورتنا يا باشمهندس مينا، وصباح الخير يا باشمهندس مينا. صباح الخير يا صيانه.